يا من لذكرك شق قلبي أضلعه، وأباح جرحي للندى ومضى معه، فاخضوضرت بين الطلول مواسمي، لما دمي المطلول أدرك منبعه. أنا لست أشكو من جراحي، إنما يا ليت جراحي يطهر مبضعه. تصبو الجوارح للجراح وتنتشي، وتثير في الجرح البليد توجعه، حتى إذا جاء المساء سرت به حمى التشوق كي تؤرق مضجعه، فأصوغ أناتي قصيدة موجع تسري إلى أرض الحبيب مروعة، فيعود يخطر في سمائي نجمة ليعيد للأفق السنا ويضوعه. وإذا المغني عاد يحضن عوده، والعود أغرى بالترنم إصبعه، فتحن أسراب الطيور لصوته، وتعود تهفو للغصون مسجعه.